الحرف المفقودة. هذا واش هو هذا؟ هذا اللي راك تخدم فيه واش هذا غادي ندير كانون تاع بكري تاع الحديد. كانون تاع بكري. ها اللي يحطوا عليه الطاجين ولا يحطوا عليه الطاجين. برمه تاع واش يقولوا له، برمه تاع الماء اللي تحمى باش تاع يغسلوا. برمة، ها تاع الكانون. تاع الله يبارك. يعني يعني الصباح واحد قال لي خدموا لي اثار تاع بكري. اثار. ها اثار هاني نخدم له فيه. المهم تا الله يبارك، ربي يقدرك. اللهم امين. وما زلت ان شاء الله في هذه إن شاء الحرفة، الله. هذه حرفه جدود. جدود، جدود. والله غير خدمة. وراهي على بالك الحرفة هذه راهي مفقودة هنا في الولايات مفقودة، ما المتحدة. كانش. ابو غدوه الكل رحنا ما كان حتى واحد ما يخدم كانش. الخدمة هذه. ما كانش موروثه ابا عن جد. والله من الاب للجد. من الله الجد يبارك. للأب. يعني والله غير الله يبارك. والله كي هذا الكراج ودوك هذا. انت تخدم اي حاجة تقليدية؟ التقليدية. فيسان، قوادم، سماير، مناجل، اي حاجة، اي حاجة تقليدية نخدمها، السكة، كلش كلش. سما هنا في ولاية برج بوعريريج même اللي يحب يخدم حاجة تاع بكري تقليدية يقدر يجي لك. يقدر، ها هو يجي لهون البلدي، يجي الزموره، برج زموره، مرحبا بها. هذه السكة. هذه السكة، هذو الاخرين الاخر، هذوك القوادم. الماس القوادم، ها. هذو هذو مخدومين باليد، ها كيسان، الله يبارك. هذو السماير. حتى من السماير وكاين. تاع العواود. السميره تاع العود وكاينه. وكاينه تاع الدار. وهذه تاع البهيم، تاع الحمار كما يقولوا. لا نخدم. الله يبارك. في الحبس ما خدمتش، ما كاين هو. حبست. والله غير الظل قاعد، الظل السمش ما كانش. حبست. d'abord ما عندناش الفحم باش نخدموا، انا نخدم غير بشوية تاع الحطب. ما كاينش الفحم. والله فوق 7 سنين ولا 8 سنين ما دخل الكراج وما شفتو بعيني. كانش. انا نخدموا غير بالحطب برك، ما تجي تخدم حاجة بالذراع. سموه الفحم اللي يساعدك خير من bien sûr bien sûr، الفحم الحجري هذاك يخدم. كون راه عندي هذا كون راني طورت الحالة اكثر من هكا. اي والله ما كانش. امكانيات ما كانش. ما كانش امكانيات. شغل حنايا تخلينا على القديم ونتبعوا في الجديد. في الجديد. والصح كل في الحرفة نعم، القديم اليدوية. هذا. كان عندي قرعه تاع chalumeau من اللي داوهم لي في التسعينات. ما قلبوهم ما ليش كان. اليوم. الفحم زادوا داوهم لنا. ما يعني تمرميد برك، تمرميده اللي راني نتمرمد فيها برك. هكذاك وما زلت صابر وما زلت ما واش دير؟ ما بغيتش تتخلى على الحرفة ما تاعك. نقدرش نتخلى، ما نقدرش نتخلى على même كون يجيبوك بك حوايج مطوره ما تحبش تخدم بهم. نحب القديم هذا، والفته وكبرت معاه الله يبارك. احنا راك شارف لينا في زموره. لا سبحان الله العظيم. راك شارف لينا. شفت الفيديو اللي درنا وهذيك النهار شفتو وهذيك اللي انا حبيت نزيد ندير فيديو. سما انت تستعمل الحطب هنايا. نستعمل الحطب، ما كانش charbon نستعمل الحطب. هو الفحم افضل. لا. bien sûr ما كانش. صح. لو كان يعني الدولة تعيننا يعني وتعمل مجهود باش تدبر لنا شوية تاع ال charbon هذا. باش زوج خناطر ثلاثة نديبانيو بهم كاش ما نزيدو نطوروا حوايج اخرى. صح صح صح. ما كانش بالحطب هذا ما تقدرش دير حوايج اخرى جدد من راسك ولا حاجة، ما تقدرش. ما تقدرش. ما يسخنلكش. صح كاين. ما يسخنش، ما كانش السخانه. صح. استعمل الحطب. وهذا يتعبك، يحكم لك اليد. يحكم لي اليد وما يحميليش مليح. ما يسخنش ما يسخنش مليح. كان الصباح اللي درناه هذا وين بدا هذا يبدا يحمى. ما كانش. صح صح. المهم المحل في برج زموره presque راه الحرفي الوحيد في ولاية برج بوعريريج. المهم اللي بغى يحتاج اي حاجة من تراث والله حاب يخدم حاجة كما نقولوا ريحه الجدود، حاجة تراثيه، يتصل بك. اعطيني رقم الهاتف. 06 06 06 64 64 23 23 11 11 57. 57. نعاودوه ما عليك. 06 06 64 64 23 23 11 11 57. 57. sept زموره. هي المهم برج زموره. ميشيل عبد الله. اي حاجة يدوية قديمة كيما كانت او هنا يا عمي عبد الله ميشيل بن شاكو يخدمها، وربي يكون في العون ان شاء الله. اللهم امين. صح.